صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم بألف ألف خير حبيباتي. عيدكم مبارك، ينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات حبيباتي. شوفوا لهنا جبت لكم مقتطفات، شاركتكم بكلش. شوفوا يد تصور ويد تخدم، واش نقول لكم. المهم حبيت نوري لكم كامل الاجواء اللي عشناها كما عشتها انا، تعيشوها معايا، انا هكا نحب. وشوفوا لهنايا اول حاجة راح خويا صلى، ومن بعد كي جا بدينا اول حاجة خرجوا ذبحوا لبرا، ومن بعد دخلوا لهذيك الساحة اللي قلت لكم هنا راح نصلخوا فيها ونريقلوا امورنا. من بعد شوفوا بعد هذيك السليخه تعاوننا فيها يد بيد، ومن بعد جات ماما فتحت هذيك الجزره وخرجت هذا، شوفوا الدواره هذه، ومن بعد نحت لي شوفوا الرجل اليمنى حنايا نطيبوها هي مع الكسكس. لهنايا راني جيت درت الدواء تاع المرقه تاعنا، يعني هنا هذا درناه الصباح، نضنا بكري درناه وخليناه يريح هكا باش يجي يطلق البنه تاعو. ومن بعد جيت غسلنا هذيك الرجل اليمنى مليح مليح، ومن بعد جيت لهنا البرمة تاعي حطيت الدواء، وراني شوف كيما راكم تشوفوا راني نحط في اللحم تاعي، شوفوا راه نظيف يشعل لهنا، ومن بعد راه يغلي وشوية هكا، ونضيف له المسخون باش هكا طيب المرقه تاعي بالخف. ومن بعد لهنا رانا جينا للدواره المصارن وكلش. رانا يلا المزية كانت عندنا السيتيرنا هي اللي فكتنا يا البنات، اللي قلت لكم رانا عمرناها وكلش. رانا يلا انا وماما، اختي راهي تصور فيا لهنا، راهي قالت لكم صحة عيدكم. ثاني ماما راهي تغسل وانا راني مع المصارن، وماما راهي مع الامور الاخرى. هذه هي، حبيت نوري لكم الاجواء والمقتطفات. لهنا هذه راهي مرت خويا اللي راهي تصور لكم واش راهي دير، راهي دارت الكبده وبولفاف كما نقولوا له حنا. قولوا لي est-ce que ديروها ولا لا. يعني تقريبا العائلة كامل راهي شاركت في هذا الفيديو، ماشي غير انا، كامل يصوروا، كامل هزين التليفون، كل واحد واش يدير يقول لي هاتي انا اللي نصور واش راني ندير. هنا شوف هذو، شوفوا رجعوا يهبلوا. ثاني هذه انا درت لها شوية ملح وخل وخليتها تتشمخ شوية، وهذه تاع البربوشه شوية نديروها مرقه. هنايا درنا الرجل اليمنى راهي طيب، وهنا راه كنوجد الملفوف تاعنا يا البنات، واحد الريحة تشهي ما شاء الله. وحنايا نديروه كيما هكا بهذه الطريقة، شوفوا نديرو كل ثلاثة مع بعضهم ونسخنوهم في هذاك، ندوروا عليهم الشحمه ونسخنوهم في الطابونه ولا في اي حاجة. بهذه الطريقة نديروهم. شكون اللي يديروهم كيفنا؟ قولوا لي لهنا، خلوا لي في التعليقات قولوا لي شكون اللي كيفنا. لهنا راني خليت لكم الفوتو تاع المصارن وكلش كيفاش خرجوا. ومن بعد هنا راني انا وماما رانا جينا نقطعوا فيهم باش هكا نديرو في المقله ونقلوهم. هادو درناهم للضياف باش كش من يجي ولا حاجة نوجدو. خلطنا من كلش يا البنات، من كل حاجة درنا شوية، من كل حاجة درنا شوي ودرناهم في المقله وقليناهم. قولوا لنا نتوما كيفاه فاتت عليكم الاجواء تاع هذا اليوم، يعني اجواء جد رائعة الحمد لله على هذه النعمة. وهذه هي يا البنات، نخليكم شوية مع المقتطفات ونرجعوا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله. رانا طالعين باش نحرقوا البوزلوف، يا رانا طالعين الفوق parce que موجدين له طابونه، راك تشوفوها هاهي موجدين هذه هنا باش نديروه. دوكا ندوها للظل ونروحوا انا وماما نشوفوا. وهنا يا البنات رانا مع بوزلوف. شوفوا كانت الساعة تقريبا 10. كملنا القضيات اللي لتحت وكملنا كلش. البرمة نتاعي راهي طيب، الفداوش راهم يتقلاو، خليتهم درت لهم الماء بزاف باش هكا ما نبقاش نخمم فيهم حتى نكمل تشواط البوزلوف تاعي ومن بعد نهبط عندهم. شوفوا لهنايا راني انا وماما، ماما كانت عندها قضية المرة الاولى خلتني وحدي ومن بعد جات ليا. لهنايا رانا خلاص كملناه شوطنا وكلش. دركا لهنا انا دخلت الفداوش وكلش، وماما خليتها تغسل في البوزلوف بالجاكس وليزيس وقسمات وكلش، وانا راني دركا نعس في المقله تاعي. ثاني البرمة كانت راهي طابت، بقات لي الخضرة مازالت ما طابتليش. هذا وين راح دوك نصفي وندير الخضرة تاعي. لهنا راهو طاب زبدة اللحم يا البنات نتاعنا، راهو جا ما شاء الله. البنه وطري بزاف. الخضرة تاعي لهنايا درت شوية خضرة، درت شوية حمص، وراني نصفي في المرقه نتاعي باش نعاود نطيب بها الخضرة. ومن بعد ما كملت هذه القضية رحت direct لل douche يا البنات، direct. على بالكم باللي القضية هذيك تتعمري تولي ريحتك ماهيش ريحه طول. هيا رحنا درنا فيها دوش، ومن بعد رجعنا نصوروا ورجعنا لبسنا القش تاعنا ولهنا الزعنون تاعنا. شوفوا الحمد لله ما ناضش بكري، خلانا حتى نكملنا باش ناض، ولتات به ماما ولبست له وكلش. ولهنايا راهي لولو تقول لكم صحة عيدكم، خير صحة عيدكم، كل عام وانتم بألف خير ان شاء الله. روحوا نديكم معايا للصالون تشوفوا جبت هذا الكاطو. شوفوا جوزو مرحبا بكم. هذا واش درنا غير هذا النفر، درنا شوية جيب قهوة اتاي في هذا السرموس. وين الغندوش تاعي؟ شوفوا غندوزه صغيرة راهو يجري. هذه هي la robe تاعي اللي شريتها، ان شاء الله تعجبكم. هذه هي. ايوه هنا بعد ما رقدنا الرقده الاسطورية يا البنات مع الربعه ولا حاجة هكا تاع العشية، نضنا درنا شوفوا طيبنا القهوة تاع الجمر، ما شاء الله بنينه وش نقول لكم، يا واحد البنه ما نحكي لكمش تهبل. ودرنا شوا وهذه هي، وجدنا شوية فريت، شوية بطيخ، شوية حميص، شوية سلطة، من كل حاجة شوية، وقزوز. هذا الشوا اللي راهو دوك نوريه لكم تشوفوه مليح كيما راكم تشوفوا. شهيتكم في الجنة حبيباتي. هذا هو العشاء تاعنا، تعشينا والحمد لله يا ربي على النعمة. وهذه هي تقريبا الاجواء تاعنا العيد اليوم الاول. ان شاء الله تكون عجبتكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بها. هنا راني خليت لكم les photos باش تشوفوا كي من هكا براحتكم، وقولوا لي نتوما كيفاش فوتوا الاجواء تاعكم، وكيفاش فوتوا العيد، درتوا شوا لا. ولهنايا البنات هاد les photos راهم من تاع العصبانه، هذا نهار ثاني عيد تاع العصبانه. حنايا نديروها نهار ثاني عيد مع المرقه ثاني، مع البربوشه، مع كلش. وراني وريت لكم العام اللي فات كيفاش نديروا الوصفة تاعها، وراني درناها لهنا وراني نصور لكم. شوفوا كيفاش جات تشهي يا البنات ما شاء الله. وهذه هي، ونقول لكم من هذا المنبر صحة عيدكم مرة ثانية، ونقول لكم سلام، ان شاء الله مرة اخرى نتلاقاو في فيديو جديدة. باي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله.